سلام سلام، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير. كما تشوفوا في هذا الفيديو احنا جبت لكم روز يجي روعه وباللحم وتجي كل حبه وحدها. دوكا تشوفوا الطريقة كيفاش، وما تنساوش ديروا لي j'aime في la vidéo والاشتراك اذا راكم مش مشتركين. او يلا نشوفوا la vidéo، شوفوا la vidéo كامل ماهوش طويل اصلا. هنا درت في الكوكوت، هنا درت اللحم، تقدروا ديروا ثاني الدجاج في بلاصة اللحم عادي. هنا حبه تاع بصل تكون صغيرة، درت الملح، هنايا درت فلفل الاحمر والزنجبيل ودرت الفلفل الاسود، و bien sûr درت الزعفران هذاك باش يلون الروز نتاعي، يلونه يكون في الصفوريه هكذا. ودرت ملعقة تاع طماطيش تاع الباطا وشوية تاع الزيت، parce que اللحم تاعي على حسب اللحم، يعني كي يكون فيه الشحمه ولا حاجة ما نكثروش الزيت. هنا خلط الكامل هكا كيما تعرفوا، نجمروها اللحم مليح. درت له شوية تاع الماء باش هكا ما يتحرقليش ونبقى نجمر فيه. لهنا بعد ما يتجمر لي اللحم مليح نكون نسخن في الماء، يكون الماء يغلي باش هكذا ما يبسش اللحم، يطيب بالخف. وكي تعرفوا في الكوكوت راح يطيب اللحم بالخف، راح يطيب لي بالخف. هنا درت هكا حتى نغطيه اللحم مليح، ولا هنايا نقفل الكوكوت نتاعي ونخليها طيب. كما تعرفوا الكوكوت راه طيب اللحم بالخف. لهنا جبت ال récipient هذا ودرت الروز، الروز عادي يعني يكون عندكم. ولهنا شوفوا هنا دوكا واش ندير انا، حنغسلو، نغسل الروز مليح ونصفيه من هذاك النشا ونخليه يرتاح شوية يعني. ونقدروا ثاني نشفوه، غير نغسلوه هذا مكان ونخلوه بجهة، يعني نشفوه نحولوا الماء باش من بعد نديروه في المرقه تاع المرقه هذه اللي كنا طيبناها. لهنايا نحي اللحم، نحيه كامل باش نضيف الروز نتاعي. كما تعرفوا الروز كما قلت لكم راني ما نطيبوش، راني ومن بعد كي نصفيه مليح نغسلو مليح ثاني، نحي له هذيك البيوضيه ونديرو في الكوكوط. وهنا ما نقفلهاش، يعني ما يحتاجش باش نقفلها، parce que مرة على مرة باش نخلط، sinon راح يلصق لكم وراح يتحرق الروز هذاك. نبقى مرة على مرة نخلط، نغطيه ونرجع نخلط. ما نديرهاش في نار قوية، ما تكونش ضعيفة، تكون متوسطه هذا مكان. ونشوف تنشف المرقه نتاعو هذا الروز، ومن بعد نطفي عليه، نغطيه ونخليه حتى ينشف مليح. بعد حيتشرب وحده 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 وراح تنشف، يعني راح ينشف من المرقه. هنا نبقى نخلط فيه حتى نتحصل على يعني روز ما فيش، كي نشوف ما فيش المرقه ça y est انا نقفل عليه ونخليه حتى باش نسقيه كما تعرفوا. لهنا جبت الصحن تاعي وبديت نسقي فيه كما راكم تشوفوا حبه بحبه. هذا الرز ما يلصقش، يعني ما يلصق لكمش، يعني كي نتوما تاكلوا فيه راح تجيكم بنه روعه. وهذه هي، وصلنا نهاية الفيديو تاعنا تاع اليوم، وبسلامه.